شدي. ها انتم خوتي، شوفوا الخضرة اللي جاب لنا طارق، ما شاء الله، خضيره عاد جابها من الفيرما دابا، غزاله تبارك الله، خضيره الدنجال، الفلفله الحاره، هادشي غزال. وفين هي القرعه؟ ها هي القرعه، ها القرعة خوتي، جابها لي دابا غادي كنطيب الطعام، باش غادي نديرها في الطعام ان شاء الله يا ربي. ايوا خوتي، تابعوا معنا ان شاء الله. انا صيفطو غير على القرعة باش يجيب لي القرعة باش نديرها في الطعام. ايوا مشى هو تقدى لنا، جاب لنا هادشي تبارك الله. يا خوتي، ما نعاودش لكم واحد النعناع هي فين هزه فاطمة الزهراء، عرفتي واحد النعناع والله العظيم اخوتي، عرفتي كيجي به واحد اتاي ما شاء الله، نعناع طبيعي. زوينة ماما ياك؟ ها فاطمة الزهراء حادكه، فاطمة الزهراء بنتي، عطيها الرضا فاطمة الزهراء. ثقيل عليك بنتي؟ لا. ها؟ تقيش. ما تقيلش عليك؟ لا. حنا غنديروا له شي ميكا. ميكا. السلام عليكم خوتنا المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة وطول العمر وداكشي اللي كنتمناو. كي دايرين معاكم؟ دابا راني في الدار عند الوالد. ايوا اليوم راني كندير لهم كسكسو، حداكيت ولا لا؟ بين حداكتي. ايوا انتم خوت، انتم المريقه ديالنا. المهم اليوم راني درت غير درت بالدجاج، درت الطعام بالدجاج. الوالد راه قال لك ديري لنا كسكسو، ديري لنا السمن. انا تنسى السمن مشى ليا. ايوا اكرام حتى هي تعطيكم الكلمة ديالها. السلام عليكم. تعاونوا المشاهدين وياها. ديال عمتي عيشه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، والله يجازيكم بخير على التتبع ديالكم. ايوا اليوم كما كتشوفوني قلت لكم عمتي عيشه دايرين كسكسو، وجمعه مباركه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. ايوا كدايرين اخوتي نتوما؟ مزيانين؟ اليوم راه الجمعه، هاد كتجيني بهادي ساهله، هاد ديال الحلوه. شتي ما كتحصل لا في مع سخون. ها انتم اخوتي العزاز، الطعام ديالنا حليناه مزيان، ما بغيتش نسقيه بزاف، ما كيعجبهمش يكون. اوه طيب. دابا غادي نعمروه ان شاء الله في الكسكس ديالنا. عرفتي راه درت الدجاج حيت كلشي بالطاس، درت واحد الحمص تا هو درتو معاه، فيها يطيب، فيها يجلس. ايوا دعمونا اخوتي وشجعونا، الله يشجعكم الخير. والله الا توحشناكم والله العظيم، كنغبروا عليكم. ايوا واللي مسافر الله يديه على خير. اكرام زربان خفان. الله يعطيك الصحه، راه باينة جا زوين. الطعام اليوم ديال الزربه كما جا المهم، ولكن غيجي زوين مع الخضيره تبارك الله طرية، كلشي غير من عندنا نيت من هنايا، كلشي طري. خضيره عرفتي تبارك الله. دابا عرفتي والله ما كرهنا شي براد ديال اتاي بداك النعناع، وانت واحد النعناع تيجيبو طارق، يا سلام، عرفتي مع ما فيهش العضويات. ايوا صافي هو هذا خوتي، الطعام ديالنا هو هذا ان شاء الله يا ربي. تابعوا معنا الله يتبعكم الخير. السلام عليكم خوتنا العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لنا طولنا عليكم الغياب. كما كتشوفوا معنا حنا كنديروا الغدا اليوم. هنا فين نقيت الحوت تبارك الله يا ربي على حوت، عرفتي الشرك مستردين جديد بحال هذا خارج من البحر. هنايا انا فين درت الدنجال شويتو ودرتو في هاد الميكه هادي باش كيرجع عليه الصهد باش كيبقى ليا مزيان. هنايا كنقي شرموله ديال الحوت، نتوما ما شاء الله غادي نقطعها دابا ديال الفلفله والدنجال، ديال الدنجال فين شرملناها. داك الموس كبير ما عرفتش. ما شفتوش، لا ما شفتوش. ها انتم اخوتي كما كتشوفوا دابا انا كنقطع شرموله ديال الحوت. ما عرفتش فين الموس الاخر، هذا والو عيان حافي. صافي شداتني كرامت. اجي اجي خويا شد. اجي شد لولدي، شد لي غير يدي، سمعتيني؟ غير يدي. ها انتم اختي عزاز. الباذنجان. كبر لي فاطمة الزهراء تولي. اهي هاهي بغيت. ها انتم خوتي العزاز، مازال ان شاء الله غادي نطحنوا الهاشوار. شايف كامل ما تلقاي داك الموس الاخر كيبدا والو حافي. هاد الثومه ديالنا هادي غادي ان شاء الله دابا غادي نحطو هاد الدنجال. دولنا اجي زيد هنا، دولي هنايا. دابا خوتي غادي نحطو هنا في الدجاج، كنشويوهم وكنديروهم في هاد الميكا باش كيرجع عليهم العرق. تبارك الله الدنجال هذا ديال البلاد عرفتي غزال. انا نرديها بقى معايا. كيفاش يشمونا هو هذاك اللي بصلا تجي ماما تسولينا باش غنطحنوها. مازال غادي نعاودو عاد نشلوه مزيان. عرفتو هاد الدنجال مشوي، عرفتو شحال كيجي زوين هو دابا هاد الدنجال اخوتي ديال البلاد. شي حبات كيفاش كتقطعو. تبارك الله الدنجال غزال هو هذا الفريك. ايوا هذا هو الحوت ديالنا، ها هو خوتي. ان شاء الله نرجعو خوتي. هاد الحوت فين شرملناه، وهذا السردين تنديروه في الفران، نديرو له غير مليحة والكمون والحامض صافي، كنديروه في الفران كيجي ما شاء الله. شوية ديال الطحين عرفتي كيجي خوتي ما تشبعوش منه. نديرو شي شلاضه ولا بلاش؟ السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا معنا خوتي العزاز، حنا صباح هنا عند الوالدة والوالد، راه حنا متعاونين. انا راني عجنت، كنقرص العجينة ان شاء الله يا ربي. ربيعة اختي راه كدير، ربيعة اختي راه كدير لنا اليوم العدس، تشهاو العدس. زوين صحي. ها. العدس زوين. فاتحة. غير بنادم اللحم. كتصورني، راه غسلات الماعن، ساعات تقطع عليها الماء. oui. كملاتهمش. والله الا مشكل، هذا هو المشكل ديال العروبيه، والله الا هذا الماء هذا كيتقطع. ها. كيتقطع عليهم مساك الماء. العربية صعيبة شويه. بزاف كاع. السلام عليكم الحباب ديالنا، لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي امين. كي درتو مع شي حرارة، حال سخون؟ شحال الحال؟ لا، هذا النهار شويه، لا. برد شوية هذا النهار، برد على البارح. النهار شي شويه، الحمد لله يا ربي. دابا الصباح وقتها. كنقرص اخوتي في خاله. النخاله صحيه، النخاله ماشي شحال. قالت لي ربيعة اختي ما زوينة المصارم. ربيعة ما تضربيش مزيان بزاف. لا، ما كتنفخش، لا، لحقاش فين النخاله. مع فين النخاله. مع فيه دقاقه بزاف. اللي فين النخاله ما كتنفخش، ماشي بحال الابيض، force كيتنفخ. هذا دابا راه صحي، كنخليوه بالخالته بكلشي، كنعجنوه هكا. يا راه زوين. ما المصارم. كيبغيش با نغربلوه. حتى انا كنطحنو بالنخاله وكلشي ديالو. ها. حتى انا كنطحنو بالنخاله وكنعجنو بالنخاله. اللي ما تيبغيش. كنغربلش، عاد ربيعة كتغربلو، انا ما كنغربلوش كاع. كتغربلو غير بداك. داك الواسع. اييه، كنغربلو الواسع. كتحيد غير النخاله. لا، ما كنحيدش. وما الدقاقه كتخليها. دوز النخاله وكلشي، غير كان هكا شي داك السفه ديال. وحنا متعاونين ومتوانسين. عرفتي خوتي واحد الجو في العروبيه، والله الا صغير في الميدونه اليوم. الميدونه احسن، ما كاينش بحال تكراز الميدونه. ايوا فيك النعاس. انا ما نعش بالليل. الصاد. كنت مريضه. الصاد ما كيخليش. كنت مريضه شويه، ما جانيش النعاس، حرارة هاد الليلة بيت. الوالد شد وساقر، ما فيهمش اليوم. ما كيفاش نكناس. الوالدين. غير خطيهم. با حنين. غير خطي الوالدين، كاينش بحالهم. هادي ولكن الناس حنين. كبار. بزاف صغيورين، بلا ما نزيد نضرب. يا بركه، مشيت تنفخ شوية شوية، عاوتاني رقيق تيجي لاصق.